بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي جعل الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. لك الحمد أن بعثتني من مرقدي، ولو شئت جعلته سرمدا حمدا دائما لا ينقطع أبدا، ولا يحصي له الخلائق عددا. اللهم لك الحمد أن خلقت فسويت وقدرت وقضيت وأمت وأحييت وأمرزت وشفيت وعافيت وأبليت، وعلى العرش استويت وعلى الملك احتويت. أدعوك دعاء من ضعفت وسيلته وانقطعت حيلته واقترب أجله وتدانى في الدنيا أمله، واشتدت إلى رحمتك فاقته، واشتدت إلى رحمتك فاقته، وعظمت لتفريطه حسرته، وكثرت زلته وأثرته، وخلصت لوجهك توبته. فصل على محمد خاتم النبيين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وارزقني شفاعة محمد صلى الله عليه وآله، ولا تحرمني صحبته إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم اقض لي في الأربعاء أربعا، اجعل قوتي في طاعتك ونشاطي في عبادتك ورغبتي في ثوابك وزهدي فيما يوجب لي أليم عقابك، إنك لطيف لما تشاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. زیارت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، امام علی رضا علیہ السلام، امام محمد تقی علیہ السلام اور امام علی نقی علیہ السلام۔ بدھ کے روز ان 4 معصوم ہستیوں کی زیارت کا پڑھنا بہت ثواب ہے اور یہ دن ان سے منسوب ہے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ السلام علیکم یا اولیاء اللہ، السلام علیکم یا حجج اللہ، السلام علیکم یا نور اللہ فی ظلمات الارض، السلام علیکم صلوات اللہ علیکم وعلى آل بیتکم الطیبین الطاہرین۔ بأبی انتم وأمی لقد عبدتم اللہ مخلصین وجاهدتم في الله حق جهاده حتى أتاكم اليقين،
فلعن الله أعداءكم من الجن والإنس أجمعين وأنا أبرأ إلى الله وإليكم منهم يا مولاي يا أبا إبراهيم موسى بن جعفر يا مولاي يا أبا الحسن علي بن موسى يا مولاي يا أبا جعفر محمد بن علي يا مولاي يا أبا الحسن علي بن محمد أنا مولى لكم مؤمن بسركم وجهركم متضيف بكم في يومكم هذا وهو يوم الأربعاء ومستجير بكم فأضيفوني وأجيروني بآل بيتكم الطيبين الطاهرين.